فيش الدم ده، الدم ده ما يوقعناش في الارض، الدم ده يعلينا فوق، خلينا نجدد عهدنا مع الله على رجلنا تاني، هم احنا تاني ونقوم تاني ومكملين ومش هنسكت، مش اللي هنجيب حقه والسيس الخاين القاتل الخسيس، والله العظيم انا نفهم منك، والله العظيم لو مش في ان شاء الله في الدنيا لو مش في الاخر هقف من واقول يا رب عمل فيا كذا وكذا وكذا وظلمني وخلاني سنتين ما شافش عيلتي وعمل وعمل وعمل، والله العظيم ما سيب حقي، والله لا اقتص منك انت بكل اللي سكت، اللي سكتوا دولت، اللي سكتوا دولت جرمتهم افظع من السيسي نفسه. يسكتوا على ايه؟ لو فوق دلوقتي مش عايزينهم يفوقوا دلوقتي، احنا مش عايزينهم يفوقوا دلوقتي، فوقوا بعد ايه؟ خلاص اللي حصل حصل خلاص، احنا ما خسرناش حاجه، بابا دلوقتي ان شاء الله يشفع لنا ان شاء الله في الجنه، بابا شهيد، بابا شهيد يا جماعه افرحوا له، احنا مش عايزين نزعل له، دلوقتي عايزنا نفرح، عايزنا نفرح والله العظيم. المهم دلوقتي احنا دلوقتي هنكمل وراه ولا لا؟ واحنا ان شاء الله هنكمل. الدم ده، الدم ده، ده قسمي لابويا، قسمي لابويا يا بابا، واقسم بالله واقسم باعز ما عندي بدمك ده اهو ان انا هكمل يا بابا، والله ما نكمل، والله ما هنسكت، والله ما زي ما مشينا معاك خطوه خطوه يا رب، خطوه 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 يا بابا على الطريق ده، واحنا اخترناه معاك من الاول، قلنا لك يا بابا مش هنسيبك لوحدك، هنكمل برضه ومش هنسيبك، وانت هتكون معانا ومش هنسيبك، احنا اللي اخترناه واحنا عارفين الضريبه والموت في سبيل الله اسمى امنين، واحنا كنا عارفين هو خلص اللي عليه، وسلم كل حاجه، لسه مسلم، لسه مسلم كل حاجة اللي في ايده، خلاص ربنا قال له خلاص، يا ربنا عايزه يكمل رسالة في الدنيا وبعدين خلاص، انت مالكش مكان ما بين الناس القذرة، الناس اللي هم مالهمش اساسا، الناس ديت، الناس ديت اللي لسان عجز ان هو اساسا يعبر عنهم بحاجة، الناس ديت، الناس ديت مالهمش نسام، حسب الله ونعم الوكيل بجد، انا اول لما طلع من البتاع ما عملتش غير كده عشان هو يستحق كده، ده شهيد، لو حد يعرف ده غلط يا جماعه خلينا نزرفن، ده بابا بابا شهيد، بابا بطل، بابا شهيد، بابا شهيد، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، العز لله وللمؤمنين، العز لله وللرسول وللمؤمنين، العز لله وللرسول وللمؤمنين، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل.